السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايره صحيحتكم ووليداتكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد ان شاء الله على القناه. اليوم البنات بغيت نعطيكم واحد الوصفه زوينه لتقويه الحواجب، يعني كتقوي الحجبان. واحد الوصفه زوينه البنات ومجربه ومعاوده زوينه، فيها مكونات بسيطه. عندنا هنايا واحد 3 الحبات تاع اللوز، 6 الحبات تاع اللوز. ديوش عليا البنات يدي راني دايره واحد الماسك فيه الخرقوم ديال كيبانو صفرين. المهم البنات عندنا 3 الحبات تاع اللوز، عندنا معلقه تاع هاد العظم تاع التمر هذا محروق، عندنا 4 الحبات تاع القرنفل هذا. المهم هادشي كله محروق ومغربل، كلشي هادشي غادا نشدو نحرقو ونغربلو باش غادا نجمعو بزيت الخروع. زيت الخروع هو باش غادا نجمعو. المهم البنات غنوض نشد هادو فوق البوطه، العظم تاع التمر واللوز والقرنفل نشدهم فوق البوطه، نحرقهم مزيان تيولوا كحلين، تيولوا رماد، وندقهم ونغربلهم ونرجع معاكم. نتوما البنات طحنت دقيتهم مزيان وغربلتهم، غنخلطهم بزيت الخروع. واحد شويه، بسم الله. زيت الخروع كيكون شويه عاقد، هذا الزيت تاع الخروع كيكون شويه ثقيل. هنا عندي هاد البواطه هكا كتسد، هذه هي فاش غادا ندير هاد الخليط باش نبقى محتفظه به فيها. خلطه مزيان يتجمع مزيان هكا. خلطته مزيان نديرو هنا الخليط هنا. وغادي نولو نديروه من الليل. انا نقول لكم المهم غنقولوا البنات ملي جمعناه بزيت الخروع غنشدو نديرو بحال هكا طيين هكا تاع الودنين، نشدو واحد شويه هكا ونطراسيو به الحجبان من الليل. ديما ملي نحكو في الليل ملي نبغيو نعسو نشدو هكا بهاد العويد تاع الودنين ونطراسيو الحجبان ديالنا ونباتو بهم حتى الصباح ان شاء الله ونغسلوه ان شاء الله. وهنا البنات انا احتفظت به هنايا، هاي ديروا هكا في شي بواطه باش تبقى لكم. بنات كنتمنى ان شاء الله هاد الوصفه تعجبكم وهاد الفيديو يعجبكم البنات. راه غير جربوها، زوينه بزاف البنات. باش نطول عليكم درت لكم فيديو دغيا خفيف ظريف هكا باش تستافدوا هكا. المهم الحاجه اللي خاصها طولوها، الحاجه اللي ساهله راه حنا دغيا كنعطيها لكم، ما كنخزن عليكم حتى شي حاجه، داكشي اللي كنعرف وكنتشاركو معاكم. المهم البنات كنتمنى ان شاء الله تدعموني بلي لايك ديالكم وبالتعاليق ديالكم، اللي اول مره غتشوف القناه تشترك عندي تابعوني يا البنات. الله يجازيكم بالف خير، تابعوني ودعموني. بقى شويه معطل في السويع، دعموني ان شاء الله ودعوا معايا ان شاء الله نكمل الشروط، والله يكمل بخير ليا ولجميع المسلمين ان شاء الله. وشكرا لكم بزاف البنات، شكرا لكم بزاف، والله يعاونكم، خليتكم على خير. بالسلامه عليكم، مبروك عواشركم.